السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناة يوميات نزهه بيوتي. كيف كتشوفوا معايا اليوم في الصورة، جيت نهضر لكم على هاد gel douche ديال لوكس والتجربة ديالي معاه. بقاو معايا في هاد la vidéo. اليوم اختاريت لكم نهضر لكم على gel douche ديال لوكس والتجربة ديالي معاه. كيف كتعرفوا، دابا الصيف كنبغيو انها دوش يوميا، كندوشو الصباح عشيه، وخصنا الريحة تبقى في الجسم ديالنا زوينه، وكنستعملوا بزاف ديال gel douche ات ولا ما كتبقاش الريحة ديالو. كنخرجوا كنخليوها في الدوش، في الجسم ديالنا ما كتبقاش. وقلت علاش لا ما نشاركش مع المتتبعين ديالي هاد اللوكس. صراحة شاركت معكم شحال هذه في القناه، وقلت علاش لا ما نعاودش نشاركو معكم اليوم باش تعم الفائدة للجميع ان شاء الله. كاين الموف البنات، وكاين ال rose، وكاين الخضر والحمر تسالالي. ما كاينش دابا، ما توفرش حاليا، ولكن غادي نهضر لكم عليه. نبدا لكم بهاد الموف هذا البنات، زوين هاد الموف، واعر، ريحته خطيرة والقوام ديالو ثقيل. هذا البنات راه فيه الكبير والصغير، هما كاملين فيهم جوج احجام. فيه الصغير هذا فيه 250 ميل، هذا الصغير، وكاين الكبير. هذا ال rose الريحة ديالو واعره، كيبقى في الجسم. ملي كتخرجي وتنشفي بالفوطه وتلبسي الحوايج ديالك، راه الريحة كتبقى لك في الجسم ديالك. انا اول gel douche كنحس به انه كيبقى في الجسم ديالي هو اللوكس. كاينين صراحة اشكالات اخرين، دابا نشارك معكم، ما بغيتش ندير لكم فيديو طويل، قلت غنشارك معكم كاع اللي مجرباهم والريحه ديالهم كتبقى في الجسم، غادي نشاركو معكم. وبديت لكم بهاد لوكس هذا البنات، الموف الريحة ديالو خطيرة وزوين بزاف، والقوام ديالو ثقيل، كديري غير شوية كيطلق لك، كيطلق. يعني راه هاد القرعة الصغيرة هذه راه كطول معاك، ماشي خفيف. كديري غير شوية في البونجا ديال الدوش ديالك كتبقى الريحه الصراحة واعره، وكيطول معاك واحد المدة طويله. هاد القريعه صغيرة وراها كطول. هذا البنات باش مصايب بزهره الاوركيد، الريحة ديالها واعره، القوام ديالو ثقيل بزاف. كنحاول انني نبين لكم، ها نتوما، ثقيل بزاف. هذا راه كيبقى في الجسم كيف قلت لكم، والريحه ديالو خطيره. عرفتوا، راه اللي كتبغي الريحة تبقى لها في الجسم عليها بلوكس، سواء هذا الموف هذا مجهد، الريحة ديالو مجهده وزوين. وهذا ال rose، عشاق الورد، هذا الورد الناعم، صراحة هذا زوين، ريحته زوينه. تا هو فيه القرعة الكبيرة والصغيره، وريت لكم غير الصغيرة اللي فيه، تا هو فيه 250 ميل. ريحه خفيفة على الموف شويه، ريحته خفيفه، كيجي خفيف عليه شويه، حتى هو زوين. هادو كاملين ريحتهم غزاله وفنه وكتبقى في الجسم. غادي تختاروا، راه فين ما مشيتو غادي تلقاوهم، في اي بلاصة مشيتو، المرجان ولا مشيتو اي بلاصة عندهم المكياج ولا، راه غادي تلقاوهم. والاثمنه ديالهم راه كيبداو من 30 درهم الصغار، الكبير 40 درهم، وعلى حسب كل واحد وشحال كيبيع. صراحة زوين بزاف حتى هاد ال rose كيحمقني. هانتوما البنات، حتى هذا راه ثقيل، هانتوما ثقيل، عرفتوا راه غير واحد شوية منه راه كافيه، والريحه ديالو واعرة وكتبقى في الجسم. هذا البنات لوكس راه خطير، وراه لوكس معروف من زمان انه زوين. وكاين هاد الخضر هذا عندي الكبير البنات في الخضر، ما بقاش الصغير. هذا فيه 500 ميل، راه نص يترو، عرفتي راه شحال يطول معاك تبارك الله. حتى هذا واعر، ريحته فنه. هاد الخضيضر ريحته خفيفة عليهم، اللي كيبغي شي حاجة خفيفة هذا. وكاين الاحمر عاوتاني، حتى الاحمر صراحة فن بزاف، انا الاحمر كيحمقني، ريحته اكثر منه. هما كاملين زوينين، ولكن الاحمر واعر والموف. انا نقول لكم باش نبدا، اول واحد عندي رقم 1 هو الاحمر، الثاني الموف، الثالث هو هذا الخضر، والرابع ال rose. هادو بالنسبة ليا انايا الصراحة الترقيم ديالهم. ولكن كاملين زوينين. اللي كان كنغسل بهم، الا ما لقيتش الاحمر كندي الموف، ما لقيتش الموف كندي ال rose. المهم اللوكس ضروري يكون عندي، صراحة زوين. كديري غير شوية كيبقى انه كيطلق لك الرغوه في الجسم ديالك، الريحة كتبقى، كتخرجي من الدوش والريحه كتبقى في الجسم ديالك، ما كتخليهاش في الدوش. صراحة زوين بزاف. وزيد على الابار الريحة راه كيخلي البشرة ديالك رطبه، هو كيخلي فيه واحد المرطب كيخلي الجسم ديالك رطيطب بلا ما تحتاجي انك، الا كان الجسم ديالك عادي ما كيحتاجش ديري شي مرطب ولا، راه غير gel douche كافي انك ترطبي به، كتبقى الجسم ديالك رطب وزوينه الريحة ديالهم كاملين البنات. قلت علاش لا ما نشاركش معكم. دابا راكم عارفين الصيف كنبغيو الريحة تبقى فينا زوينة في الجسم ديالنا، الدوش كنحتاجو شي مرات غير تدخلي ديري غير gel douche وتخرجي، لوكس كافي. الحرارة دابا كنبغيو شي حاجة منعشه نشموها في الجسم ديالنا. ما عليكم غير بهاد لوكس، اي واحد ديتو راه زوين، راه صراحة بربعه بيهم زوينين، ثلاثة بيهم يا ربي. كاين ال mauve وال rose والخضر والحمر، هادو كاملين البنات زوينين، راه يصلحوا حتى للدراري ماشي غير البنات، هادو راهم mix، راه حتى الدراري يمكن لهم يستعملوا. صراحة كيديوهم الدراري كتعجبهم الريحه، كيقول لك كتبقى في الجسم ديالنا، حتى هما كياخذوه. وهذه التجربة ديالي مع gel لوكس قلت نشارك معكم. دابا كي قلت لكم راه حنا كنحتاجو gel douche بزاف في الصيف، وكاينين بزاف صراحة شي وحدين. دابا نشارك معكم انهم كتبقى الريحة ديالهم في الجسم. غير ما بغيتش ندير لكم فيديو مطول، ان شاء الله غادي نشارك معكم. كانت هذه هي تجربتي مع هاد gel douche وشاركت معكم بكل صراحه، وان شاء الله تجربوه اللي ما مجربوش، واللي مجربو يخلي لي في commentaire شنو اللون المفضل اللي عنده اللي كتستعمل، واش الموف واش ال rose واش الخضر واش الاحمر. تخليو لي التجربة ديالكم معاه، وشكرا على المتابعه. واللي كيشوف اول مرة القناة ديالي ما ينسانيش بتفعيل الجرس، ب commentaire، ب abonner باش يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعه، يلا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.